شو مالك؟ شو عم تعمل؟ بفرد بدال اطلع اللي بجبني، شو مالك؟ ابو مهند، ايش عم تعمل؟ ليه لما كنت عندي ما كنتش تعمل على الشكل؟ شوي، ما انت كنت تفحص القطايف عندي. ايه. انا كنت افحص القطايف، وجاي يردها عندي بالدار. اطلع يا مصطفى، اعمل شو كان يعمل عندي ولا لا؟ والله بحق لك يا ابو مهند. لا، ما بحق له، شو ما تقول لي قطايف. صور يا زلمه. برا بتسجل لي الاكل، برا بتسجل. تعرف شو انا مروح، مروح يا مروح. صور روحك يا ابو مهند، صور روحك. هذا من شغل عم ابو مصطفى. اقعد السكت. خلص، طحن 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 ابو مهند. هذا من شغل عم ابو مصطفى. عيب، الزلمه ضيف عندنا. كم كم احكي معي يابا. مش مؤدب، فيش ادب عندك شيء، مش مؤدب شيء. انا مش عندي اداب. شيء ولا حب شيء ادب. كيف ماله؟ تستحيش. تستحيش شيء. عندنا ضيوف. إيه.